أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قل هو الله أحد الله الصمد. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله. يا قابض يا الله يا باسط يا الله. يا خافض يا الله يا رافع يا الله. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك. يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قل هو الله أحد الله الصمد. يا رحمن يا الله يا مستعان يا الله. يا حنان يا الله يا منان يا الله. يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا
أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك، يا رزاق يا الله، يا وهاب يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا جليل يا الله، يا جميل يا الله. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.